علي ليش؟ مو انا طالع متوتر، متوتر انا طالع ليش؟ وكان اخوك وكثبت علي، اثبت، اثبت علي انه انا عندي دعم، اخليك تعدمني هسه، اثبت علي عندي توجيه، اثبت علي انا كرهك. 14 يوم، 14 يوم الشغب وسوات بالحمزه، احنا وياكم بنفس الخيمة. والله ذولا وياي المتظاهرين ينتقدوني، يقولون من مرات تخلينا جوعانين وتقول القوات الامنية، هذا تالي تدوسون على روسنا بالبساطين. ليش؟ ليش يا اخوي ليش؟ ليش؟ وعلي لا اسمع اسمع، المتظاهرين بس صدوا عليه، لا تصدون عليهم، لا يصير احتكاك. ليش؟ 17 سنة يبوقون بيك، مرتك ما عندها مستشفى زين تجيب بيه، الا يودوها للخاص، مرت اخوك بالشارع تجيب، موسم هواي كورونا كذا التنفس ماكو، شارع ما عندك تمشي بيه مثل الاوادم، مدرسة لطلابك ماكو، ودوك جاي راتبك يبوقوك، جاي يبوقوه من عندك راتبك، للمدرسة الاهلية، للخاص المستشفى، للرشوة، وانا طالع سند لك والله العظيم. وحق هاي شمس الله شوفوا هالتحريك، والله العظيم صار لنا اشهر انطلبنا ملايين. روحوا سألوا اهل الجملة، قالوا لهم ايش قد تطلبون دكتور ضرغام؟ ليش؟ ليش ادري ليش؟ والله الحقد اللي نشوفه بعيونكم، الله اكبر، والله الاسرائيلي ما شايل عن الفلسطيني، ليش؟ ليش؟ ليش معقولة؟ يعني هذا الحزب المخوش ادمي الباقي البلد انت حنين عليه ومن يفوت تاخذ له تحية وانا تقمعني ليش؟ جاي اريد لك كهرباء، اجينا قبل يومين وقلت رجعوا واحترمناكم ورجعنا، وقلت 24 ساعة قائد الشرطة واكو نقيب هنا قال والله بس رجعوا اليوم من تجون مرة ثانية نفتح لكم الباب. ليش العميد يقول علينا مجرمين؟ شنو اجرامنا؟ ليش؟ ليش؟ ليش الله شو تقول له؟ ولا اليوم راح ترجع لعيالك وتشوف جهالك، شو تقول له الله من ظلمت هاي الناس وكسرتها اليوم؟ ليش؟ ليش؟ ليش مو على اساس